الاجتماع لجنة تحضيرية لانتخابات مجلس الشعب. هلا إن شاء الله نحن بنقول يا رب إن شاء الله يكون بالطريقة الصحيح، ويكون الأعضاء هن أشخاص منا، ويكونوا على قدر المسؤولية، ويكون وصلة الوصل بين الشعب وبين المسؤولين والإدارة بأعلى مستوياتها. بنقول يا رب. على كل حال نحن لا نضع العصا في العجلة، ننتظر النتائج إن شاء الله. على كل حال هي فترة قريبة، على ما يبدو راح تبلور ب 22/8، راح تبلور تفاصيل مجلس الشعب بشكل كامل. راح يكون في لجان فرعية، وراح يكون في اجتماعات دورية بالمناطق كلها. هلا اليوم كان اجتماع موسع بمدينة حماة بمجلس مدينة المحافظة، وراح يكون أصغر فأصغر حتى يوصل للنسبة العظمى من الشعب على حسب خطتهم الانتخابية وخطة اللجنة العليا للانتخابات. نقول إن شاء الله، وما بدنا نشوف غير الإيجابي لقدام، ما بدنا نحط شيء سلبي.